السلام عليكم. معنا اليوم دكتور مجيد سجال، باحث في السياسات الاقتصادية. الكثير منكم يعرفوا في السوشيال ميديا بالكشاف الاقتصادي. اليوم إن شاء الله راح نحاولوا نتكلموا على مجال ولا قطاع لي ستارت اب في الجزائر، الشركات الناشئة، وأيضا الاستثمار على العموم. لذلك حاولوا انكم تكملوا معنا الفيديو هذا للنهايه حتى تدوا كامل المعلومات اللي فيه ونخرجوا باستفاده منه. ايضا اذا ممكن انكم تتفاعلوا معه بطبيعه الحال من اجل خوارزميه اليوتيوب، وهكذا الناس تستفاد معنا. شكرا جزيلا اخويا جلال على هذه الفرصه اللي عطيتها لنا اليوم باش نشرحوا بعض الامور اللي راهي تمشي مثلا هنا في البلاد، ونديروا تقييم ونديروا تقويم للسياسات العامه في مجال المقاولاتيه بصفه عامه، الشركات الناشئه وما يدور حولها، وكذلك تحديات الاستثمار في الجزائر اليوم ان شاء الله. مجال الستارت اب عنده نسبه اللي عندها قيمه كبيره في الاقتصاد العالمي، حتى ولو الرقم ربما نسبته ماشي كبيرة جدا من الاقتصاد العالمي، ولكن يبقى رقم مهم اللي وصل قبل فترة كورونا ولا أثناء فترة كورونا ل 651 مليار دولار. بطبيعة الحال بعد فترة كورونا انخفض يعني رأس المال اللي تاع الشركات الناشئة والأموال اللي موجودة في الشركات الناشئة إلى 420 مليار دولار. وهذا الانخفاض عنده المبررات تاعو، يعني خرجنا من فتره كورونا والعمل عن بعد وديزابليكاسيون كيما زوم والكثير من البرامج اللي كانت في البوم تاعها، يعني في القوه تاعها. ايضا السياسات النقديه العالميه بعد كورونا، لاننا خرجنا من التوسع المالي وبدينا في سياسه التشديد المالي ولا التضييق المالي، خاصه عن طريق الفيدرالي الامريكي اللي يخلي الكاست يرتفع على القروض. والكثير من المستثمرين في الحاله هذه راح يفضلوا انهم يروحوا يستثمروا في السندات وفي الاصول الماليه الامنه على الاستثمار في الشركات الناشئه اللي معروفه بالمخاطر تاعها. الرقم هذاك تاع الشركات الناشئه ايضا بدا يتراجع لانها وصلت للبيك. بديت المقدمه هذه بالارقام اللي هي ارقام اللي تخلي الناس على اطلاع على الحجم تاع الشركات الناشئه هذه في الاقتصاد العالمي، حتى كي نروحوا للجزائر نعرفوا وين رانا. اذا ممكن عندك اضافه في الجانب هذا بالنسبه لواقع الشركات الناشئه في الاقتصاد العالمي، خاصه اذا عندك بعد اخر يتعدى البعد هذا اللي مديته انايا من الجانب المالي. تفضل خويا مجيد. ممتاز اخي جلال، راك قدمت مجموعه من الاحصائيات اللي مهمه. نتكلموا على كوفيد 19، كان فيه هي إن صح التعبير الفقاعه هذه تاع الشركات الناشئه، سولوشنز بزاف ظهروا. نتكلموا مثلا على كلوب هاوس اللي كانت في قمه عطائها في اثناء كوفيد 19. ومن بعدها بدات هذه الفقاعه يعني تعاود تنكمش شيئا فشيئا. لانه علاش؟ لانه طبيعه الاقتصاد بصفه عامه هو اقتصاد حقيقي، هو عبارة عن مؤسسات حقيقية، استثمارات فلاحية، استثمارات صناعية، تجارة، سبلاير شين، خطوط جوية وما إلى ذلك. الشركات الناشئة والدور تاعها وش هو؟ هو أنها تربط بين المؤسسات الحقيقية في الميدان، يعني تقدم لك حلول كيفاش تربط لك المنتوجات الزراعية مثلا مع المطاعم، كيفاش تربط لك الخدمات الصحية مع المواطن. لكن راح تلقى مثلا عديد المستشفيات وابليكاسيون واحده هي اللي تربط بيناتهم. بالتالي الامر المنطقي اننا نجد عدد الشركات الناشئه هو قليل بارابور الشركات الكلاسيكيه ان صح التعبير، سواء مشاريع كبرى او مؤسسات صغيره او متوسطه. امر اخر هو انه حجم المخاطره الموجود كثير في الشركات الناشئه مقارنه مع الشركات الكلاسيكيه. الشركه الكلاسيكيه دراسه الجدوى تاعها باينه، السوق تاعها ضيق وواضح، يعني عندك محل تجاري راك تستهدف اهل الحي اللي عندك سوبيرات راح تستهدف المدينه اللي راك فيها. لكن اذا درت تجاره الكترونيه راح تستهدف مثلا 58 ولايه. بالتالي عندك مخاطره انه يدخلوا منافسين وكذا. هذا المخاطره ما تشجعش اصحاب الرساميل، اصحاب رؤوس الاموال، انهم يروحوا لها. خصوصا يقول لك راس المال جبان، يقول لك انا تعطيني ارقام وواضحه تاع المشروع نروح معك. لكن انك تديني ستارت اب اغلبيه الممولين تاعها او المستثمرين اسمهم بزنس انجلز، يعني الملائكه المستثمرين هذو
اللي يشاركوا ولا ينخرطوا في شركات ناشئه يمولوها، لكن من النهار الاول عارفين باللي فيها احتماليه خساره كبيره جدا. ومن بعد راح نتكلموا ان شاء الله على مثلا اي اس اف، صندوق تمويل الشركات الناشئه في الجزائر، وعلاش يروح للمخاطره ومشي كيما الصناديق ولا كيما البنوك الاخرى. خويا مجيد، راح نمد لك الفرصه اكثر في الفيديو هذا، خاصه لما نبداو نتكلموا على الميدان، لاني الحاجه يعني صراحه اللي مش فقط نشهد لك عليها، نحييك عليها، انك تقدرت من الناس القلال اللي يقدروا يطبقوا نظريات معينه ولا معرفه اكاديميه في مجال الاقتصاد في ارض الميدان وفي الواقع بالنشاط الكبير تاعك في الميدان. وهذه حاجه تخصنا وتخصنا بزاف في الجزائر، وانت من اكبر المساهمين فيها، ونتمنى ان بطبيعه الحال التجربه تاعك هذه تزيد تفيدنا بها في الفيديو هذا. بالنسبه لافريقيا، السوق الناشئ في افريقيا ماهوش كبير، يعني ماهوش بهذاك الحجم الكبير. تقريبا الفنتشر كابيتال تاعو، يعني راس المال الاستثماري فيه، ما تعداش 3.5 مليار دولار. وبالرغم من هذا كاين شركات ناشئه اللي حققت نجاحات، وحتى نجاحات عالميه. عندنا مثلا شركه ناشئه اوميني، اللي هي متخصصه في تربط يعني سلاسل الامداد، تساعد في سلاسل الامداد، تحاول تلقى المصدرين مع المستوردين، المصنعين مع اللي يبحثوا على الماده الاوليه وما الى ذلك. الشركه هذه حتى دارت عقود تقريبا في الكثير من دول العالم، خاص خارج افريقيا. عندنا ثاني شركه، وهذه شركه تاع نيجيريا. عندنا ثاني شركه تاع كينيا اللي هي كيوسك اب، وهي شركه الفكره تاعها بسيطه، اللي تحاول تربط المستهلك مع التاجر ومع المورد في نفس الوقت وبسرعه كبيره، وايضا وفروا حتى خدمات ماليه وحلول ماليه ايضا في جانب التجاره. هذه شركه ثاني اللي حققت ارقام كبيره وتجاوزوا يعني راس المال تاعهم 500 مليون دولار. لو نروحوا للترتيب اللي عندنا على اساس الفاست جروين ستارت اب في افريقيا، الجزائر غائبه، غير موجوده. يعني عندنا 135 شركه مذكوره، الجزائر مش موجوده في الاحصائيه هذه. يعني ما عندنا حتى شركه ناشئه اللي قدرت تكون من بين 135 شركه ناشئه مذكوره في الاكثر الشركات الناشئه نموا في المداخيل وفي الارباح، في الريفنيو، يعني في المداخيل. في نفس الوقت حتى الجزائر كدوله مش مذكوره، يعني غير موجود اسمها، ولا الجزائر غير موجوده بالنسبه للعدد الاجمالي للشركات. عندنا نيجيريا تقريبا 26 شركه، عندنا جنوب افريقيا، عندنا مثلا المغرب ب 12 شركه. عندنا الدول اللي موجودين بعدد شركات محترم او كبير، لكن الجزائر بصفر شركه في الترتيب هذا. وهذا اللي يخلينا نطرحوا تساؤل، بالرغم من المجهودات اللي بدات واضحه، خاصه على مستوى وزاره الشركات الناشئه واقتصاد المعرفه، اللي كاين مجهودات، ولكن على ارض الواقع اليوم بالنسبه لافريقيا فقط، ماناش رايحين للمنافسه العالميه، احنا غير موجودين. تفضل خويا مجيد، اذا تقدر بطبيعه الحال زيد تمد لنا اضافه حول النظرات تاعك للسوق الافريقي للشركات الناشئه، وفي نفس الوقت ماذا بيا تعليقك على واش هي الحاجه اللي خلاتنا، هل لاننا بدينا غير كما بدينا، او كاين نقائص ولا اللي تخلينا ماناش موجودين في السوق الافريقي على العموم، بعد ننطلقوا في واقع الشركات الناشئه في الجزائر ونتفصلوا اكثر. تفضل خويا مجيد. افريقيا ما زالت عاد، كما نقولوا افريقيا ما زالت عاد ناشئه، تكتشف عالم الشركات الناشئه، وهذا منطقي جدا. علاش؟ لانه افريقيا ضعيفه في مجال اللوجيستيك الرقمي. ما زال الانترنت تاعنا نجيبوها من اوروبا، يعني ما عندناش قوه في الانترنت، ما عندناش اقمار صناعيه تخلينا مستقلين في افريقيا في مجال الانترنت. ما عندناش مراكز تخزين بيانات ضخمه مثل ما هي موجوده في الولايات المتحده الامريكيه، او مثل ما هي في اطار الاستحداث في اوروبا، مثل ما فعلت قمه فرنسا للذكاء الاصطناعي قبل اسابيع من اليوم. افريقيا لم تستثمر، لانه علاش؟ عندها اولويات. افريقيا ما زالت عندها مشكله غذاء، ما زالت عندها مشكلات سياسيه مؤسساتيه ان صح التعبير، كاش هذاك التكتل الافريقي وما الى ذلك. بالتالي هنا من الطبيعي ومن البديهي انه تكون افريقيا ضعيفه نوعا ما في مجال الشركات الناشئه، رغم انها قوه شرائيه او قوه استهلاكيه كبيره.
نتكلموا على مليار و300 مليون نسمه، وهي سوق كبيره وواعده. الان نتكلموا للاسف الشديد، انا قبل سنوات قريت تقرير عن الشركات الناشئه في افريقيا. لما كان الشركات الناشئه في الجزائر تراند، يعني كامل الناس تتكلم على الشركات الناشئه وعلى عدد التظاهرات اللي دارتها الجزائر وكامل، لقيت انه الجزائر غير، اسم الجزائر غير موجود. ودرت منشور انا يعني نطرح فيه هذا التساؤل، بعد لقيت امر واضح جدا، وراح نفسره بطريقه بسيطه. انت لما تتكلم عن شركه ناشئه، نحن نتكلم على افكار مبتكره، يعني حلول مبتكره. كي نقولوا حلول مبتكره، هذه الحلول بطبيعه الحال ما يعترفش بها القانون اذا كانت موجوده في النص الحرفي للقانون، يعني هي حلول غير مبتكره. درك انا كيفاش تطلب مني اني نجيب لك حل مبتكر، ونهار اللي نروح عند البيروقراطي ان صح التعبير الاداري يقول لي يا خويا انا دي جامي سمعت بها، قانون لا يسمح. بطبيعه الحال قانون لا يسمح، لانها فكره مبتكره. تالي هنا واش صرا صدام بين الشباب حاملي الافكار وبين الاداره. الاداره ما عندهاش مرونه في فهم هذه المشاريع الجديده، واغلب المشاريع اللي يديروها الشباب الحلول هي رايحه في البي تو جي، بزنس تو جوفرمنت. هي حلول تاع حوكمه اداريه وسياسات عامه وما الى ذلك، والاداره ما قدرش تكون مرنه معاهم انها تشتري عليهم هذه الحلول، بغض النظر عن الحلول اللي يديروها في اطار البي تو بي ولا البي تو سي. وهذا هو الاشكال الكبير اللي راه موجود في الجزائر. حلول موجوده، تكلموا على مثلا على الفينتك، على الحلول الرقميه في مجال المعاملات الماليه. قانون لازم تمشي مع قانون النقد والقرض، ومن بعد داروا الدينار الرقمي، ومن بعد الدفع الالكتروني، واسكو مقنن ماشي مقنن. درك انا نشفى كنت في جلسه مع مسؤول كبير، وجاب واحد الشاب جاب فكره مبتكره في مجال الفينتك. هذاك المسؤول الكبير قال له بكلمه بصريحه، قالوا في الجزائر تبدا بالجدوى القانونيه. احنا نتكلموا مع الشباب لما يحبوا يديروا مشاريع ناشئه، نقول لهم ديروا اناليز اسمها باستيل. باستيل هذه تبدا بالبي، البوليتيك، بوليتيك تاع البلاد. الاي، الايكونوميك يعني الجدوى الاقتصاديه. الاس، السوسيتي كيفاش دايره، سوسيولوجي. وتي تكنيك، الجدوى التقنيه. ومن بعد لونفيرونمون الاي، ومن بعد اللاو، القانون. حنا في الجزائر لازم تبدا بالال. علاش؟ هنا نديروا تفسير سلوكي. ثقافة الإداري الجزائري اللي متخرج مثلا من المدرسة الوطنية للإدارة يقول لك لا اجتهاد مع النص. اللي يجيبوها الشباب هذه مصيرها أكرمكم الله المزبلة، ويرميها البيروقراطي عرض الحائط. وهذا هو الشيء اللي ما خلاش الجزائر تتطور في هذا المجال، بالإضافة إلى ضعف. كان عندنا ضعف في الاستثمار في اللوجيستيك الرقمي. تكلموا على السيرفيرات. اغلب باش دير انت ابليكيشن ولا باش دير منصه رقميه، لازم السيرفر هذا تشري في الخارج، ديره توطن البيانات في الخارج، لانه ما كانش عندنا. الان الحمد لله يعني تفطنت الدوله الجزائريه، وراهي بنات مركز تخزين البيانات، دارت شراكه مع هواوي، مركز تخزين البيانات في العاصمه، وكاين اخر راح يندار في البوليده، وكاين اخر كبير ثاني موجود في سعيده. هذا اللي راح يوطننا، يدير توطين للبيانات في الجزائر. بالتالي نقدروا نصنعوا شبكه تاع حلول رقميه للشركات الناشئه. هذا الامر الاول. الامر الثاني التمويل. درك كاين ناس عندهم افكار بزاف، شباب نتكلموا هنا، نتكلموا على الاف مذكرات التخرج الجامعيه اللي تحمل مشاريع ناشئه، والالاف اللي داو لابل ستارت اب هذه، ولا مشروع شركه ناشئه، لكن اصطدموا بحاجه اسمها التمويل. اول حاجه البنوك ما راحش تمشي معك، لانه الشركات الناشئه واش قلنا هي شركات مخاطره، فيها نسبه مخاطره كبيره. بالتالي راك ناحيه الجهاز المصرفي. الشعب كذلك مازال ما عندوش ثقافه انه يستثمر في شركات ناشئه. ما كانش عندنا مثلا كراود فاندينغ،
اليوم اللي رانا نتكلموا فيه اول اعتماد لمنصه تمويل تشاركي في الجزائر اليوم، حتى اليوم وين يقدر الانسان انه يطرح المشروع تاعو، والشعب عن طريق التمويل بالحشود او التمويل بالجماهير يقدر يمول لك مشروع بقيمه 2 ملاير سنتيم كحد اقصى اليوم برك رانا في 2025. بالتالي مازالت ما تطورتش الامور، وما عندناش ناس اصحاب دراهم اللي عندهم دراهم كبار انهم ينفستيو بزنس انجلز. هذو ما عندناش في الجزائر، يروح يخليهم هكا يشوفهم قدامه الدراهم وما يروحش ينفستيهم في شركات ناشئه. بالتالي وحاجه اخرى لازم ناكدوا عليها اخي جلال، انا نشبه الشركات الناشئه بالفايونس. درك انت ما تقدرش كي تبغي تبني دار ما راحش تبدا بالفايونس، راح تبدا بلي بيلي ودير الضاله وتطلع الحيطان عاد باش دير الفايونس. درك حنا اصلا المؤسسات الكلاسيكيه ما زالت ناقصه كثير، القطاع الخاص مازال ناقص كثير في الجزائر، وما شجعناش المقاولات الخاصه، مش شجعناش الاستثمار الكبير. نتكلم لك على عقود من الزمن ماشي نتكلم على اليوم. درك حنا ما تقدرش تسبق او تحرق البراحل. نهار اللي تبني نسيج صناعي كبير، نسيج تجاري كبير، نسيج فلاحي كبير، الناس عندهم بوفوار داشا كذلك، تقدر تبان حلول التي تربط بين هذه الأقطاب الصناعية والفلاحية والسياحية والتجارية وما إلى ذلك. صح أنت عاد راك مازال ما بنيتش نسيج اقتصادي يعتمد على القطاع الخاص، من الصعوبة بمكان أن الشركات الناشئة تلقى نفسها في الجزائر، وراح نفصلوا في عديد الأمور لحظة بلحظة يعني. يعطيك الصحة خويا مجيد، وذكرت نقاط مهمة جدا سواء التمويل سواء الإدارة. هي بالنسبة للإدارة ما زالت عندنا الثقافة تاع النظرة الإدارية للشركة الناشئة، هذا إشكال كبير. سواء الحاضنات تاع الجامعة اللي خرجوا من الجامعة، الشركات الناشئة اللي خرجوا من الجامعة، وهذه اكيد بطبيعه الحال راح انت تزيد تفصلنا فيها اكثر، ومتاكد باللي عندك معلومات كثيره وحتى بيرسونال اكسبيرينس، يعني خبره شخصيه ليك معاك مع الناس اللي ممكن راهم انا عندي غير الاخ تاعي بول لو مومون يعني اللي مشى في الطريق هذا تاع شركه ناشئه، بعد ربطها بالدكتوراه تاعو ومن بعد باش يدير في النهايه شركه ناشئه. النظره الاداريه للشركات الناشئه هذا مشكل كبير، لانه عالم البيزنس ولا الاعمال ويختلف. انا في رايي يختلف على العالم ولا الموند تاع الاداره والنظره تاع الاداري. بالنسبه لخويا مجيد للتمويل، معروفه انه الشركه الناشئه يعني ممكن تشاطرني الراي وراح نزيد مدلك تعليق باختصار في الامر هذا. كاين ما يعرف بالسيلف فاندين، يعني التمويل الشخصي الذاتي في البدايه بالضبط. يعني التمويل الشخصي في البدايه هذا تقريبا لما نهضروا على الشركات الناشئه اللي تجي من الجامعات راح يكون كاين اشكال، يعني راح يكون كاين عندهم اشكال فيما يعرف بالبوتس ترابين اللي هو التمويل الذاتي، وراح يكون على الغالب يلقاو صعوبه انهم يوفروا هذاك المبلغ اللي يبداو به العمل، لانه باش يكون يجيك حتى الانجل انفستور في النهايه بعد في مرحله اخرى اللي هي البريسيد فاندين، لازم على الاقل يشوف باللي كاين تمويل ذاتي وكاين يعني انك انت اصلا تامن بالمشروع. هذه على الغالب يكون صاحب المشروع هي العائله. ومن بعد ايضا لما نروحوا للبري سيد فاندين، احنا ما عندناش ثقافه خويا مجيد، ما عندناش ثقافه الانجل انفسترز هذو، ما عندناش حتى الان ثقافه تمويل الشركات الناشئه لانه جديده، تخوف منها، ما كاش ايمان حتى الان بها، يعني ما هيش موجوده في الفكر تاع البيزنس عند اصحاب المال في الجزائر خاصه، يعني الجزائريين اللي عندهم الشكاره كما نقولوا ولا عندهم المال. ومن بعد يجي السيد فاندين اللي هنا يدخل الفينتشر كابيتال، يدخل راس المال الاستثماري. تقريبا هذا راس المال الاستثماري راح يسبقوا كما قلت قبيله ثلاثه، يعني ثلاث مراحل، زوج مراحل تاع التمويل باش يجي هو في المرحله الثالثه. وانا نشوف باللي الناس ولا في الجزائر اليوم اصحاب الشركات الناشئه راهم يركزوا على المرحله الثالثه مباشره، ونشوف باللي هذا ممكن يخلق لنا مشاكل تاع التمويل، وبالاضافه بطبيعه الحال غياب ثقافه البورصه في الجزائر، ثقافه الاستثمار، حتى يعني
تعريف بالشركات الناشئه اليوم في الجزائر مازال ناقص. باش نكون مختصر نحاول نمد لك يعني ليك انك زيد تشرح لنا اكثر ما هو التعليق تاعك يعني على النقطه تاع الجامعه والعلاقه تاعها بهذه الحاضنات اللي تخرج من الجامعه وتتحول لشركات ناشئه، وهل مثلا المؤطر الاكاديمي في الجامعه يقدر يكون عنده يعني دور جيد وايجابي وكافي باش يقدروا يخرجوا لنا شركات ناشئه من الجامعات ناجحه. واذا كاين نظره اخرى واحده اخرى للتكوين في هذا المجال ماذا بينا طالعنا عليها، يعني واش هي الحكومه الجزائريه واش دارت كفرص للتكوين خارج الجامعه، اللي انا حسب رايي الشخصي ربما هذا ما يكونش كافي. تفضل خويا ماجد تفضل. شوف هنا باش نتكلموا على واش صرا في الجزائر. في الجزائر كان عندنا وزارتين، وزارة المؤسسات الناشئة واقتصاد المعرفة ومؤسسات صغيرة ومتوسطة، كانت بقيادة الوزير ياسين وليد، هو اللي دار طوندونس هذا تاع شركات ناشئة وداروا الجيريا فانتر وداروا ملتقيات وكذا. ثم داروا كما شبه شراكة مع وزارة التعليم العالي والبحث العلمي. وزارة التعليم العالي والبحث العلمي بكري كان فيها ما يسمى بدار المقاولاتية. من بعد ظهور هذا الترند تاع الشركات الناشئة، دارت ما يسمى بحاضنات الأعمال. كي دارت الحاضنات الأعمال قال لك باللي نديروا عوض الناس تولي دير هذيك المذكرات كوبي كولي أكاديمية وكذا، قال لك نديروا حاجة جديدة. هي النية كانت طيبة، أنه الطالب عوض يدير حاجة أكاديمية يدير مشروع شركة ناشئة. جاء هذا القرار واسمه 1275، قال لك انا روح شوف كاش مشكله وتجيب لي الحل تاعها ودرسو، دير له بيزنس موديل كانفا ودير له البيتش داك تاعو وطرحه وانت تتخرج وكانه عندك مشروع شركه ناشئه. لما تتخرج راح تحصل اوتوماتيكمون على براءه الاختراع، يعني الملكيه، حقوق الملكيه الفكريه، وتحصل على وسم شركه ناشئه اللي يخليك تقدر تحصل على إعفاءات جبائية، وتقدر تطلب من بعد تمويل عن طريق صندوق تمويل الشركات الناشئة الاي اس اف. هذا اللي فيه لجنة علمية تشوف لك البيزنس موديل كانفا، وما هيش عاطفية، لجنة ستريكت يعني ما هيش سوسيالية باش نكونوا واضحين. مشاريع اللي ما عندهاش بيزنس موديل متميز وعنده افاق ما تمولهاش بالاخر. المشكل اللي صرا الكبير في الجامعة أخي جلال، أنه الفورماتير اللي يفورمي هذا الطلبة أصلا ما راش مقاول، جامي مارس تجارة في حياته. كان يقرأ في الكتب تاع آدم سميث وتاع كولتر وكذا، وبعدها حاب هذوك النظريات اللي قراهم في الخارج على البزنس في الخارج حاب يطبقهم على الجزائريين. تالي ما صراش هذاك الكريديبيليتي بين الطالب والمكون. على عكس في الولايات المتحدة الأمريكية، كانت عندنا أستاذة قبل أيام من جامعة هيوستن في الولايات المتحدة الأمريكية تحكي لنا، قالت لنا رجال الأعمال في الولايات المتحدة الأمريكية يجوا للجامعة ويديروا واحد المحاضرات، يقول لك أنا ها كيفاش راكم تفورميو الطلبة، ها هما نقاط القوة ها هما نقاط الضعف، ماذا بينا تفورميو لنا طلبة في هذا لي دومين ولا في هذا السكيلز مثلا. والجامعة راهي غير تسمع الرجال الأعمال. شوف الفكر كيفاش داير. بالتالي الطلبه يحتكوا برجال الاعمال امامهم ويشوفوا نماذج متميزه ويقدروا يروحوا لها. على العكس في الجزائر الناس راحت بدات تحلم، عطاهم احلام كثيره انه راح يديو 15 مليار سنتيم ولا يديو 10 مليار سنتيم والسي اي او. بعدا ولات هذيك الترند تاع الناس تلبس كوستيم ويقول لك عندي ستارت اب. وهذا اشكال كبير جدا، يعني داخل فيه شويه امر سلوكي. الناس بدات تحلم بزاف، بعد اصطدموا بواقع انه الناس ما تحبش تمولهم. يعني اي اس اف ما يقدرش يمول اي مشروع، وكاين واحد الناس حسبوا روحهم فعلا مخترعين وهي حلول موجوده في العالم. لانه علاش ما عندناش قاعده بيانات يجيب لك حل موجود ولا حل ما عندوش جدوى اصلا اقتصاديه. يقول لك انا جبت حل بصح ما فاهمينش واش هو الكوست، تكلفه الحل، واسكو عندك قدره شرائيه تاع المواطن الجزائري يحب يشري عليك ذاك الحل ولا لا. لانه علاش ما فاهمينش طبيعه السوق في الجزائر. من بعد كي داروا اعاده التقييم قال لك باللي احنا غلطنا شويه، زير من فرضنا على الطلبه انهم يديروا مؤسسه ناشئه اللي تشترط الابتكار. قبل حوالي 3 ايام 4 ايام
ولا اسبوع على اقصى تقدير، داروا اعاده صياغه القانون تاع 1275، داروا تعديل فيه، عوض ذيك المصطلح تاع مؤسسه ناشئه قال لك نديروا مؤسسه اقتصاديه، سواء كانت ناشئه ولا كلاسيكيه ولا مؤسسه صغيره ومتوسطه. هنا شويه الامر راه منطقي، الفورماسيون شويه راح تكون شويه منطقيه، يعني تقدر دير مشروع مؤسسه صغيره ومتوسطه ومشي شرط تجيب الابتكار. الابتكار خويا جلال ثاني في الجزائر صعيب، ونقول لك علاش صعيب. الجزائري بكل صراحه ويتحملوها خاوتي مني، ما عندوش ثقافه التفكير التصميمي، ديزاين ثينكينج. العالم اللي موجود في الولايات المتحده الامريكيه ولا في الصين ولا في اوروبا يستثمر في المشاكل اليوميه، لانه الاستثمار في الشركات الناشئه واش هو؟ وانك يكون عندك بنك للمشاكل، دير احصاء على مشكله معينه تروماركي انها تتكرر كثيرا، انها تسبب عجز للناس، تسبب مشكله تارقهم، ومن بعد انت تبتكر حل خارج الصندوق، ويمر بهذا البراين ستورمينج، العصف الذهني، ثم الابداع والابتكار، ثم تطرح وتخدم منه نموذج اولي اللي هو البي ام سي، الام في بي، ومن بعد تطلقوا للسوق. حنا الجزائري ما يفوش على هذه المراحل، احيانا يبغي يقلد، ولا احيانا يجيب لك فكره ما كاش منها كاع. بالتالي باش نخلقوا هذا الجيل اللي اللي يكون عنده ديزاين ثينكينج، لازم نعلموا الناس سوفت سكيلز. وانا واش اقترحت انا على وزاره، سواء وزاره التعليم العالي والبحث العلمي او وزاره المؤسسات الصغيره والمتوسطه، انه الاقامات الجامعيه في الفتره المسائيه نديروا لها ما يسمى التكوين المكثف او التكوين المهني المكثف، لنعلموا الطالب مثلا يقرا ماستر في اي تخصص، بصح لازم يتعلم سوفت سكيلز اللي هي التفكير التصميمي، اللي هي الذكاء المالي، اللي هي الذكاء المالي. عندنا مشكله، الجزائري ما يعرفش يقيم دراهم، يعني يصرف وخلاص. شفنا قبل ايام احد المستثمرين طلب 500 مليون فقط في التسويق، حتى قالوا له المستثمرين يا خويا راك تبذر، ما عندناش الذكاء المالي. قضيه الانفورماتيك، الذكاء الاصطناعي، المحاوره، الكوميونيكيشن مع البيزنس، كيفاش تطلب استثمار، الحديث المصعدي، وهذه الامور يتعلمهم عاد باش يقدر تهيئ هذاك الفرد انه يروح يقدر يكون عنده ثقافه مقاولتي. ماشي شرط كذلك خويا جلال اننا نروح نجيبوا نماذج خارجيه، قال من امريكا ولا. قبل اسابيع انا كنت في غردايه، افضل نموذج تاع مقاولتيه اللي يقدر الانسان يدرسه نموذج المزابي. عند اخواننا هنالك في غردايه في وادي مزاب، كيفاش الطفل ملي هو صغير ويتعلم الثقافه المقاولتيه، ومن الحانوت وفي لارير بوتيك، ويجي يجيبه باباه للحانوت ويقول له يقول مول الحانوت يقول له معليش انا نخلصك، غير خليه يخدم. من بعد يبدا يتعلم، خاطر الاولى يقشر البطاطا، من بعد يبدا يقرب اللاكاس غير بشويه، من بعد يتعلم هذا السوفت سكيلز. ولما يبدا بمشروع صغير، عندهم ما يسمى بصناديق الاستثمار، عندهم صناديق الاستثمار المحليه او الاجتماعيه، تجيب له فكره وراك خدمت فيها تبروفيها، يقول لك خلاص انا نمولك ونمشي معك، ويروح يديه لولايه اخرى يخدم بها. بالتالي هذا النموذج احنا ما عرفناش كيفاش نديروا له ما يسمى بالمأسسه. عندك في بلادك نموذج وناجح الله يبارك، خاوتنا في مزاب راهم ينتشرون في كل القارات الخمس، يعني تلقاهم في الولايات المتحده الامريكيه، وتلقاهم في المكسيك، وتلقاهم في الصين، وتلقاهم في اوروبا، وتلقاهم في تركيا ناجحين، تلقاهم في الجزائر في كل الولايات. علاش نجحوا؟ لانه عندهم منظومه تشجع على الثقافه المقاولتيه، ما عندهمش السوسيال. حنا في الجزائر خويا جلال، الجزائري هذا اللي ما قراش، ما حبس قرايته ويدير المشاكل في الشارع، هو اللي يدي سكن اجتماعي، ودركا يزيد يدي منحة بطالة. بالتالي انت شغل بطريقة غير مباشرة تشجع الناس على الكسل. بصح هذاك اللي يخدم ويدير تجارة ويدير مقاولات نكتلوه بالضرائب، اللي يروح في السوق الموازية ما نهضروش معاه. مديرية التجارة خويا جلال
ما تقول كي تهضر معاه تقول له روح للسوق الفوضوي، يقول لك انا ما عنديش الحق انني نتكلم مع واحد داير طاوله في الشارع. بصح ما دام عندك ريجيس كوميرس عندي الحق باش نتكلم معاك. بالتالي نكثروا الرقابه على التجار الحقيقيين اللي يخدموا ليغال، ونزيدوا طايحين عليهم بالضرائب. بالتالي حنا بطريقه غير مباشره ما نشجعوش على الثقافه التجاريه في البلد. حنا باش نمشيو في سياسه تاع شركات ناشئه ومقاولاتيه ان صح التعبير، اهم حاجه اننا نفورميو هذا الطلبه او الناس ملي يكونوا صغار في رياده الاعمال اللي يبيعوا في الصيف. انا علاش طرحت المشروع الكشاف الاقتصاديه؟ باش نكون الاطفال من 7 سنوات الى 14 سنه في التربيه الاقتصاديه، التربيه الماليه، واللي يفهموا واش هما الدراهم، واش هي نبيع ونشري، واش هي الخساره، واش هو الربح، قيمه النقود، واش هي سرعه تداول النقود. هذو المهارات كي يتعلمهم من بعد نوجهوا الناس في مشاريع، سواء مشاريع حقيقيه او مشاريع ناشئه او مشاريع كلاسيكيه. من بعد لما يكون عندك منظومه تعليميه تشجع على المقاولاتيه، تروح هنا الجامعه ثاني لازم تشارك معها الكوتي الاخر اللي هو التكوين المهني. ما تقدرش تبني انت نظام تجاري او نظام اقتصادي بلا ما تكون عندك يد عامله مؤهله. الان الاستراتيجيه المهمه جدا اللي هي قطاع التكوين المهني. في المانيا كي تدي البكالوريا الطالب يروح يقرا تكوين مهني قبل عاد باش يروح للجامعه يتعلم مهارات. اليوم راه عندنا السيد الوزير ياسين وليد راه شد قطاع التكوين المهني، وراه دار اتفاقيه مع المانيا باش تقريبا يستورد او يدير محاكاه للمقاربه الالمانيه في التكوين المهني. وهذا هو الشيء المهم جدا، لما يكون عندك يد عامله مؤهله مع ناس عندهم دراهم، مع ناس مفكرين عندهم سكيلز وكاع، نقدروا نبنوا نموذج مقاولاتي متميز. كاينه شركه اللي هي في الجزائر اللي هي شركه ياسير، واللي اغلبيه الجزائريين متاكد انهم يعرفوا الشركه الناشئه هذه، واللي تعتبر مثال للنجاح ليس فقط في الجزائر بل في شمال افريقيا حتى في افريقيا. لانه لما تكلمنا قبيله على الترتيب هذاك على حساب النمو، يعني النمو في الارباح، واللي خلى الجزائر خارج القائمه في النمو. ولكن في القيمه السوقيه يسير بقيمه سوقيه اللي الان تجاوزت ال 200 مليون دولار، راهي موجوده يعني، وعندها قيمه سوقيه مليحه في افريقيا، وعندها وجود حتى الان في فرنسا والكثير من الدول ولا المدن الافريقيه، خاصه شمال افريقيا. شركه ياسير حتى الان عندهم 8 ملايين مستخدم، عندهم اكثر من 100 الف متعامل، سائقين، تجار، موردين. عندها يعني تقدر تتحصل على اول تمويل لها اللي كان 13 مليون دولار في مرحله سيد، وبعد ذلك قدر يزيد يجمع 15 مليون دولار في المرحله الثانيه اللي تقوم بها شركه معروفه الدعم ولا يعني محفظه استثماريه معروفه اللي تقدم دعم للشركات الناشئه اللي هي واي كومبينيتور. بعد ذلك قدر يزيد يجيب تمويل آخر اللي هو 150 مليون دولار، هو تمويل كبير كان هنا في أمريكا، وعن طريق باوند يعني اللي أعتقد الاسم تاعها ماري ميكر، معروفة أمريكية اللي تدعم خاصة الابتكار في مجال التكنولوجيا. وهذا مؤشر أنه راح يوسع النشاط تاعو من النشاط اللي بدا فيه النقل التوصيل إلى خدمات أخرى ممكن راح تكون مستقبلا إلكترونية وحتى مالية، بما أنه قدر يقنع يعني طريقة التمويل للناس اللي يمولوا عن طريق باند، لأنه أغلبهم يمولوا الابتكار في التكنولوجيا في الرقمنة، التكنولوجيا المالية. شركة ياسير بالرغم من الأرقام اللي مديناها وبالرغم من النجاح تاعها اللي هو نجاح واضح، خويا مجيد حتى الآن الشركة هذه يعني عندها مشاكل أعتقد إدارية في الجزائر. يعني أنا سمعت كلام مانيش متاكد 100%، ولكن صار لهم مشاكل. يعني السائقين مثلا تاع ياسير في وقت ما يتعرضوا لمشاكل اداريه، وحتى مرات يوقفوهم انهم يعملوا بنشاط عمل يعني ما عندوش نشاط مرخص في الجزائر. يعني هنا راح نطرحوا تساؤل، يعني اذا اكبر شركه ناجحه في الجزائر
عندها مشاكل اداريه، كيفاش راح يكون واقع الشركات الاخرى اللي هي ربما راهي حتى في مرحله يعني مرحله السيلف فاندين، يعني الفاندين الشخصي. فواش رايك خويا مجيد، اذا عندك بالطبع تعليق على الشركه هذه واي اضافه، سواء الجانب الايجابي تاعها او الجانب السلبي، وايضا اشكاليه المشاكل الاداريه اللي عندنا اليوم في الجزائر بالنسبه للشركات الناشئه، خاصه انك ذكرت انت في البدايه المشكل هذا الكبير الاداري، وانه البنيه الاداريه القانونيه في الجزائر حتى اليوم ما هيش واجده باش تستقطب الشركات الناشئه هذه اللي تجيب ابتكارات ونشاطات تجاريه جديده للجزائر. على الغالب يصطدموا بامر واقع في النهايه اللي هو النشاط التجاري تاعك ما عندناش هنايا في المديريه هذه مثلا. واش هي الحلول اللي مشات فيها الحكومه الجزائريه حسب الاطلاع تاعك انت اذا كاينه بطبيعه الحال؟ تفضل استاذ. شكرا جزيلا اخي جلال. شركه ياسير هي المثال الكبير اللي يبين لك باللي انه ما كاش تنسيق بين القطاعات في الجزائر. شركه ياسير مديريه التجاره تعترف بها لانه يعني عندهم ريجيس كوميرس ويخلصوا الضرائب وكذا. وزاره اقتصاد المعرفه تعترف بها لانه كرمتهم الوزاره، وسيد رئيس الجمهوريه شخصيا كرم مؤسس شركه ياسير في الجزائر. حاجه اللي تخلعك خويا جلال انه وزاره النقل لا تعترف بياسير، لا تعترف بياسير. تشوف باللي النشاط تاعها غير شرعي. بصح هنا كي نجيو نديرو التحليل في الاقتصاد السياسي راح تلقى ما يسمى بجماعات الضغط. نقابات الطاكسيات في الجزائر هي التي تضغط على وزارة النقل أنها ما تمدش الترخيص لشركة ياسير. لأنه علاش؟ بكري الطاكسيير في العاصمة نتكلموا على خصوصا في العاصمة كان لاقي روحه وحده في السوق، هو والكلونديستان هما اللي كانوا يفرضوا أسعار كبيرة جدا يعني. من بعد جات ياسير نافستهم، قدمت أسعار تنافسية ودات لهم نسبة من الكحكة، وين ولا أي واحد عنده سيارة يقدر يستفاد من دخل إضافي. الطاكسيات في الجزائر قال لك حنا نورمالمون حنا نستفادوا من هذه الخدمة وحدنا. على هذه واش داروا؟ دائما يهددون وزارة النقل بالإضراب. لو كانت مدي لهم الرخصة نديروا لك إضراب. هنا تجي واحد الإشكالية تاع جماعة الضغط. بالتالي كاينه المفاضله بين الجدوى السياسيه والجدوى الاقتصاديه. الاداري شي يقول لك انا لو كان نمد لهم يخرجوا لي النقابات ويديروا لي مشاكل. بالتالي هنا في الجدوى السياسيه مانيش محقق الجدوى السياسيه. في الجدوى الاقتصاديه كون نمد لهم سيفري راني خلقت فرص عمل جديده وكذا. بالتالي هنا البروبليم الكبير حنا نسموه بروبليم مؤسساتي، اللي هو احيانا تلقى الدوله تعرقل للدوله. وراح نتكلموا من بعدها في الاستثمار. في الاستثمار لما تدي عقار صناعي قادر مديريه البيئه ولا مديريه الفلاحه تعرقل لك. وهذا هو الاشكال. شركه ياسير ثاني تبين للناس انه ماشي شرط تجيب فكره جديده او مبتكره، هي فكره موجوده من قبل اوبر وكامل، وطبقوها وكيفوها على حساب السوق الجزائري. مؤسسها درس في الولايات المتحده الامريكيه، ده هذيك الخبره تاع البيزنس وما الى ذلك، وطبق هذه الفكره في الجزائر. لانه روماركا باللي كاين مشكل كبير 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 تاع النقل. شركه ياسير الان تقدم خدمات اخرى في مجال الاطعام والتوصيل وما الى ذلك، وراح تدخل في الكوتي تاع الفينتك. علاش؟ لانه عندها مستشارين يراقبوا الحركيه القانونيه في الجزائر. ما راهم عارفين باللي الجزائر بعد اشهر راح تقنن ما يسمى بالدفع الالكتروني عن طريق الفليكسي، يعني راح تولي الناس فليكسي دراهم وكذا كما راهم دايرين في عده دول، وبالكيو ار كود وكذا. هما راهم عارفين عندهم هذه المعلومه، يتصيدوا المعلومات يقول لك حنا الاولى ان شاء الله اللي ندخلوا هذا السوق ونقدموا هذه الخدمات تاع الاستثمار المالي في الفينتك. اليوم عندهم قياده في البيزنس ذكيه جدا، واستفادوا من السوق المحلي. لكن يبقى هذا الاشكال الاداري دائما عالق في الجزائر. الدوله احيانا تعرقل للدوله. اللي علاش؟ ما كاش هذاك التنسيق. تلقى وزير يخدم وحده ووزير اخر يخدم وحده، وهذاك يجيب تشريع وهذاك يجيب تشريع، لانه ما عندناش ان صح التعبير اوركسترا في السياسات العامه. في الولايات المتحده الامريكيه كان ما يسمى بالثينك ثانك. ثينك تانك مراكز التفكير هي التي ترسم السياسات العامه للبلد. تلقى كل وزاره وعندها الثينك تانك تاعها. ثم
الوزاره واش دير؟ تطبق تلك الاستراتيجيه اللي تكون متناغمه ما بين كل القطاعات، وهذا اللي مش موجود عندنا في الجزائر. في الجانب هذا تاع التموين نعم مازال كاين اشكاليات، ولكن الحكومه الجزائريه نشوفوا باللي تشجع، دارت قرارات تخفيضات، قروض بدون فوائد، اعفاءات ضريبيه، تشجيع البنوك، حتى البنوك انهم ربما يبداوا النوع هذا من القروض. نزيد اكد لي المعلومه هذه. عندنا مشكل ثاني تاع التمويل الخارجي، وهذه معلومه حتى لما قلت قبيله انه شركه ياسير قدرت تجيب 150 في الستارت اب تاعو تمويل، لا اعتقد انه جابها للسوق الجزائري، لا اعتقد ذلك. لماذا؟ لانه حتى اليوم مازال عندنا قانون، يعني قانون النقد والقرض، وقانون القوانين اللي تتحكم ولا تنظم الاستثمارات الاجنبيه المباشره. النوع هذا من التمويل في الجزائر الان غير مسموح به الا في المشاريع الاستراتيجيه ولميجا بروجيكت، يعني المشاريع الكبيره، وكاين اجراءات كثيره، موافقه البنك المركزي. مهم حاله باش تقدر تجيب تمويل كيما هذا من الخارج. لذلك اعتقد انه التمويل هذا راح يوجهه للاسواق تاعو خارج الجزائر. ومن المفروض اذا حابين نمشوا احنا اليوم في الشركات الناشئه وتكون عندنا تجارب بزاف ناجحين كيما التجربه تاع ياسير مثلا، لازم يعالجوا الامر هذا، وانه يكون كاين اكسس للكابيتال اللي يجينا من الخارج ويوجه للشركات الناشئه هذه، وما يكونش كاين الكثير من الاجراءات او تقييد كبير للوصول لراس المال هذا اللي يعتبر اجنبي يدخل الجزائر على اساس تمويل للشركه الناشئه هذه. خويا مجيد، اذا ممكن بطبيعه الحال تزيد تفصل لنا شويه النظرات تاعك فيما تطرقت ليه، وبكل صراحه وانت انسان صراحه نشهد لك بها، هذه من اكثر الناس اللي عندهم جرأه كبيره في الطرح تاعهم في السوشيال ميديا. بكل صراحه حسب التجربه تاعك انت وين راه المشكل؟ يعني ما دام الاجراءات موجوده تقريبا، بدينا نمشوا في مرحله اننا نصدروا قرارات، بدينا حتى مرحله التجسيد كما صندوق دعم مثلا الشركات الناشئه. اين الخلل حتى الان؟ او نمشوا في العقليه تاع معليش خليهم يخدموا يرحمها ربي، باسكو غير كيما بداو غير كيما ديمارينا. وين راه المشكل بالضبط اللي انت تشوف فيه خارج المشكل الاداري؟ لاني راح نسلم لك صراحه انه حتى الان ما زالنا ما عندناش الثقافه هذه تاع الحلول الاداريه لخلق بيئه اقتصاديه اداريه مناسبه للشركات الناشئه. تفضل خويا ماجد. شوف، اول حاجه راح نتكلم على الامور اللي راهي تمشي بطريقه ايجابيه، ونتكلم على الصعوبات. حاليا اذا تكلمنا بلغه الاشخاص، وزاره المؤسسات الصغيره والمتوسطه كان فيها السيد الوزير ياسين وليد، وكان معاه في الفريق تاعو السيد نور الدين واضح اللي راه وزير اليوم تاع المؤسسات الناشئه، وكان معاه زروقي اللي راه الان وزير الاتصالات السلكيه ولا سلكيه. هذو كانوا في وزاره واحده في فريق واحد متناغم. بعد راهم شادين 3 قطاعات استراتيجيه، شادين القطاع، واحد منهم شاد قطاع مؤسسات صغيره ومتوسطه، وواحد راه شاد قطاع التكنولوجيا اللي يدير لك اللوجيستيك الرقمي، وواحد راه شاد قطاع التكوين المهني. وهذو في 3 عندهم تناغم مع من؟ عندهم تناغم مع وزاره التعليم العالي والبحث العلمي. درك لما يكون عندك 4 تاع الناس من فريق واحد عندهم استراتيجيه واحده، هنا يصرى هذاك التناغم اللي نتفائلوا به. قبل اشهر من الان الجزائر دارت ما يسمى بافريكان ستارت اب، ودارت استراتيجيه الوطنيه للذكاء الاصطناعي، وين عرضت كامل الخبراء الجزائريين من الجاليه الجزائريه في الخارج، على راسهم بروفيسور دباح اللي راه في الامارات ودرس في الولايات المتحده الامريكيه، مراد بوعاش، نور الدين بغدادي، محمد السنوسي، بختي بن عمر، وعديد الكفاءات اللي في الخارج اللي هما ليدر ان صح التعبير في مجال الذكاء الاصطناعي. باش واش يديروا مع المحافظه الساميه للرقمنه؟ راح يمشوا باش كل القطاعات كانت كاينه رقمنه فردانيه راح كلها تولي مرقمنه، يعني حكومه الكترونيه بالدرجه الاولى. مركز البيانات استثمار ضخم جدا تاع داتا سنتر اللي راهم يبنوا فيه في العاصمه، استثمار ضخم جدا. وراح يزيدوا معاه واحد موازي في البليده، وهذاك تاع سعيده. بالتالي هنا لما يكون عندك لوجيستيك رقمي كبير جدا، عندك انترنت قويه، الانترنت في الجزائر تتحسن بكل صراحه، وتولي عندك قدره على تخزين البيانات، يعني حلولك الرقميه والسيرفرات تولي تمشي خفيفه.
الاكثر من ذلك، تقدر اذا عرفنا كيفاش نسوقوا لهذا اللوجيستيك نقولوا حنا ميناء افريقيا الرقمي، يعني نستقطبوا البيانات تاع الشركات الناشئه الافريقيه، نديروا هنا كما كاين السيليكون فالي في الولايات المتحده الامريكيه، قادر نديروا حنا ما يسمى بمزاب فالي، وادي مزاب هذا نخرجوا براند اسمه مزاب فالي ونستقطبوا الشركات الناشئه الافريقيه. امر اخر في طريقه التمويل، احنا عندنا ناس عندهم ديزيدي وما عندهمش دراهم، وعندنا ناس عندهم دراهم وما عندهمش ديزيدي، دونك لابد ان نربطوا بين اصحاب الافكار وبين اصحاب الدراهم. مي احيانا كاع راك جمعت بيناتهم، هذو في زوج قادر ما عندهمش الماناجمنت، الخبره في الماناجمنت. انا واش نقترح انه نديروا ما يسمى بالتمويل الثلاثي، هذا جاي كما موجود في النبات، تلقى شجره متعايشه مع فطريات مع زوج دايرين ايكو سيستيم بيناتهم. بالتالي اذا درنا التمويل الثلاثي هذا والناس تدخل بالابتكار والناس تدخل بالدراهم، مي كاينه شركات الدور تاعها هو الماناجمنت في الثلاث سنوات الاولى هذيك تاع المشروع، لانه اذا خرجنا نماذج ناجحه بالمانجمنت تقدر تخرج لك نماذج اخرى. الان الدوله واش راهي دير كذلك، راهي مشجعه الشركات الكبرى، تعطيها تحفيزات جبائيه اذا انفستت في الشركات الناشئه. تتلقى شركات كبيره مثلا بلاط ولا تحصل على امتيازات جبائيه لو كانت انفستي في شركه ناشئه تقدر تخدم لها سيستم مثلا في المزارع تاعها، ولا كما يربوا الدجاج وكاع. بالتالي هنا مليح، هنا رانا نمولوا الشركات الناشئه بطريقه غير مباشره، هو عنده حوافز الان باش يمولهم. امر اخر اللي لازم نتكلموا عليه هو انه البنوك ولا صناديق الاستثمار لازم ثاني تفهم انه المخاطره فيها درك. لما يندار صناديق الضمان تاع القروض، هذه ثاني حاجه مليحه، تقدر الناس تقدر هذه المؤسسات تمولها. الكراود فاندينغ اللي قلت لك اليوم في الجزائر، اليوم في هذا النهار ينفستي مثلا كانت اول منصه تحصل على الكراود، على الترخيص تاع الكراود فاندينغ في البورصه. لو نزيدوا منصات كثيره في مجال التمويل التشاركي، يقدروا الناس ب 100,000 ب 50,000 مليون يشري سهم في شركه ويقدر يربح منها، يدير منها التداول في هذا المجال. مي الفورماسيون تلعب دور كبير. انا انادي ان وزاره التربيه مثلا تدرج ماده التربيه الاقتصاديه من البريمار، تعلم الطفل واش هي النقود، تعلم الطفل واش هي التجاره، واش هي المعامله، من بعد نطلعوا السيام نزيدوا نطوروا شويه، نديروا لهم ما يسمى ب في كل بلديه واش نديروا مركز ترفيه علمي. هذا المركز الترفيه العلمي يدخلوا له الذراري ثاني يمارسوا الاقتصاد، يمارسوا الديزاين ثينكينغ، نعطوهم امور يتوشيهم، نعطوهم يفكوا الالعاب، يعرفوا الهندسه العكسيه، باش علاش نخرجوا الناس مفكرين. الناس مثلا يقول لك الفن واش يدير. خويا جلال في عصر النهضه في القرن الرابع عشر الفنانين هما اللي مهدوا للثوره الصناعيه، لانه ليوناردو دافنشي ما رسمش الموناليزا فقط، بل كان اول من صمم الرافعه التي بنت القبه تاع كنيسه فلورنسا. مايكل انجيلو هذا النحات الذي كان ينحت جثث الموتى ويشرحها، فظهر علم التشريح. عائلة ميديتشي وفن المنظور هو الذي مهد الأوتوكاد الآن. يعني عديد الاختراعات ظهرت من خلال الفنانين. علاش الفنان؟ لأنه يفكر خارج الصندوق. الفن ماشي غير شطيح ورديح، هو أنك تفكر خارج الصندوق. والمنتجات هنا اللي موجودة في الجزائر كلها عبارة عن ابتكارات وفنون. أخي جلال، أنت تلقى الصيني هنا في الجزائر يدور في الأسواق الشعبية ويعرف الجزائري والجزائرية كيفاش تطيب في دارها واش تحتاج مواعين في دارها، ويروح يدي نماذج يصنعهم في الصين، وتلقى المراه اليوم راهي قبل ايام من رمضان تخرج وتشري في المنتوجات الصينيه اللي تدير لك اكلات تقليديه جزائريه. هنا واش رانا نتكلموا على الكشافه الاقتصاديه او الاستخبارات الاقتصاديه. هذاك راه جاي ماسون صيني بصح ثاني راه يجمع لك في الديتا. لازم لازم يكون عندنا استراتيجيه تاع بنك المشاكل. بنك المشاكل
نديروا لانفونتير تاع كاع المشاكل اللي موجوده عندنا في الجزائر، من بعد نروحوا للديزاين ثينكينغ، نحولوها الى سولوشن بانك، الى بنك للحلول، ثم بنك للمنتجات. هذه هي الاستراتيجيه اللي تقدر تمشي بها. وثاني، ما تقدرش تمشي بشركه ناشئه وحدها، لازم المؤسسات الصغيره، يكون عندنا اقتصاد حقيقي، ناس تنتج، تحويل الفلاحه الى منتجات حقيقيه، تحويل الماده الخام الى ماده حقيقيه. اخي جلال، انت لو كان نعطيك بورطابل الان ونقول لك قم بتفكيكه الى مواد اوليه، ونقول لك روح طحنه وبيعه، لكن جاب لك 50 فراه مليح. هذيك المواد الاوليه لما تدخل عليها اقتصاد المعرفه، وتدخل عليها عوامل الانتاج، الوقت والمال وكذا، تخلق لك بورطابل يدير 10 ملايين، يدير 15 مليون. حنا الجزائري يبغي يخدم عند الدوله، ويبغي يدير التجاره فقط، لكن الصناعه اللي تخلق لك تراكم راس المال. حسب واش فهمت عليك تقريبا راك وصلت لي فكره اللي انا صراحه مؤمن بها. نأمن باللي رانا في الاتجاه الصحيح، نعم. نأمن باللي كاين إجراءات وتدابير وخطوات من طرف الحكومة، ومن طرف على الأقل قطاعات معينة في الحكومة ووزارات معينة في الحكومة. نأمن باللي كاينه إرادة سياسية بطبيعة الحال من أجل بناء اقتصاد وتنويع الاقتصاد، ومن بين الطرق اللي نوعوا بها الاقتصاد تاعنا شركات الناشئة. وما كانش إنسان عنده عقل يعني راح ينكر أنه أي نظام حكم اليوم ولا أي سلطة ولا أي سياسي راح يراهن على الجانب الاقتصادي أكثر إذا أراد أن يمارس الحكم في ظروف أفضل. وبطبيعة الحال هذا أمر طبيعي وصحي وله تقاطعات كبيره اللي تخلي حتى ولو نتفقوا ونختلفوا مع نظام سياسي معين وسلطه سياسيه معينه، في النهايه اكيد راح يخليوا محور الاقتصاد مهم جدا، وماذا بهم يديروا نتائج اقتصاديه، هذه ما فيهاش نقاش. في نفس الوقت ربما اخويا مجيد الفكره اللي حبيت انت توصلها نقدروا نختزلوها نلخصوها في واحد الجمله. عندنا مشكل انسان شويه في الجزائر. كي نقولوا مشكل انسان في الجزائر يعني تكوين الفرد الجزائري من الاساس. لانه مهما يكون، مهما راح تكون عندك اجراءات، مهما راح تلقى حلول، مهما راح تدير قرارات، اذا ما الذهنيه اللي ما زالت موجوده اليوم في الجزائر ما تخلصناش منها وما حاولناش نعالجوها، راح القرارات هذه المردوديه تاعها في النهايه على الناس اللي داخله قطاعات معينه راح تكون تاثيرها محدود، بالرغم من انها قرارات جريئه. يعني واش انت تكون تقول تقريبا ما كانش حاجه ولا امر مازال ما داروهش، يعني تقريبا هذا واش يديروا الدول راهم يشوفوا التجارب. وانا حاجه اللي صراحه يعني كما قلت لك الاخ تاعي راني نتواصل معاه وتعرفوا يعني راك حتى تواصلت معاه نحكي نقصر معاه نفهم عليه. يعني كاين بوادر، يعني كاين كما نقولوا حنايا اجراءات، كاين خطوات. مثلا لما نشوفوا دولات بعت ناس اللي عندهم شركات ناشئه مازال حتى تقريبا مازالها فقط في المرحله الاولى من التمويل، مازال ما التحقتش حتى راهي في السيلف فاندين مثلا، مازال ما التحقتش حتى بالسيد مرحله السيد. مثلا نشوفوا انهم يبعثوها من الخارج بتكاليف مدفوعه وتكوين وكل شيء وحتى المصاريف تاعهم. وصح كاين تكوين مش مسخير، يعني انا تبعت وناس كي قلنا باللي هادو الناس رايحين ويرجعوا نشوف عليها درت منشور. كاين ناس سبحان الله يعني كاين ناس تنتقد من اجل الانتقاد، وهذه الفكره السوداويه انا ما نحبهاش. وصلت القناعه باللي مدمره اكثر من اي عراقيل اداريه اصلا موجوده في الجزائر اليوم، لانه منطقيا واقعيا الافضل اننا نعالجوا المشاكل. عفوا بالك ما نقدروش نعالجوا المشاكل حنا، ولكن نشيروا للمشاكل وايضا نذكروا بالايجابيات باش نخلوا الايجابيات هذيك مثال جيد يقتدى به، وفي نفس الوقت نذكروا السلبيات هذيك باش نتخلصوا منها مستقبلا. وراحوا وعاودوا رجعوا، عكس ما الناس توقعت انهم ما يزيدوش يرجعوا، عكس ما الناس توقعت انهم يروحوا يحوسوا، عكس ما الناس توقعت لا راحوا تكونوا واستفادوا من خبره كبيره سواء في امريكا سواء في كوريا الجنوبيه سواء في الصين. وهذه خطوه مهمه جدا جدا جدا. وصراحه الانتقاء تاع الناس هادو كان انتقاء كما قلت انت قبيله، لا سوسيال لا معرفه لا حتى حاجه. الانتقاء 100% متاكد من الامر هذا على اساس الاستحقاق. لذلك الخطوات موجوده، ولكن لازم نعترفوا من السهل انك تقدر تكون عندك مستشارين جيدين في الوزاره وتخيرها متنقيهم ودير لهم لونكيت وتعرفهم وتتبع التاريخ تاعهم من الجامعه حتى السنوات اللي خدموا فيها وكل شيء اوكي. من السهل انك حتى في المديريات ربما تلقى اشخاص معينين، ولكن في النهايه لازم يكون عندنا مواطنين مكونين. لازم يكون عندنا فكر جديد في الجامعه، طالب بفكر جديد، استاذ جامعي بفكر جديد،
الدخل لازم يرتفع في الجزائر، ايراداتنا من الضريبه لازم تزيد في الجزائر باش الدوله تروح لبناء الانسان باتم معنى الكلمه، لانه في النهايه شكون راح يبنوا الجزائر؟ بالجزائريين. وهنايا لازم نعاودوا نرجعوا لواحد القاعده مهمه انا ديما نمدها لهم خويا مجيد، ولا ديما نتكلم عليها، وطبعا هي تقريبا معروفه ولكن الناس ربما تجاهلها لان ما عندهم التفكير عفوا الزائف، ولا اللي قايم على الامل الزائف هذاك اللي هو الويشفول ثينكين. يعني يحبوا فقط يفكروا بايجابيه، بيغضوا النظر عن المشاكل ويتجاوزوهم ويتوقعوا حلول المشاكل المعقده بحلول حلول بسيطه لمشاكل معقده. علاش الدول في النمو الاقتصادي تلقاها تمشي بمرحله لمرحله، دوله فقيره دخل الادنى المتوسط كما النيجر مثلا والكثير من الدول اليوم اللي راهي في مرحله الفقر، بعد تروح لمرحله دخل وطني فوق المتوسط، وبعد دخل المتوسط، وبعد دخل فوق المتوسط، وبعد دخل مرتفع. لماذا؟ لانه كل مرحله تخدم المرحله الجايه، كل مرحله تدخل المرحله الجايه. انت كي يرتفع الدخل الوطني عندك اللي هو الناتج المحلي الاجمالي مقارنه بعدد السكان، تجمع ضرائب اكبر، تقدر تمول قطاع الصحه بطريقه افضل، الاعلام تقدر تخدم على الجامعه، على المدرسه الابتدائيه، وهكذا نافونسي. ولذلك الناس لازم تفهم حاجه، انه يقدر يكون عندك تجارب ناجحه، ناس عندهم كفاءه كبيره في قطاع معين، ولكن سياسه الامر الواقع في النهايه راح تفرض عليك انك راك تخدم في اطار دوله اسمها الجزائر. اليوم الناتج المحلي الاجمالي تاعها ما يتعداش 245 مليار دولار. خويا مجيد، اذا عندك اضافه في الجانب هذا اللي تكلمنا عليه باش نروحوا يعني تقدر تزيد تتكلم لنا مباشره اذا عندك اقتراحات اخرى في حلول تشوفها لازم نروحوا لها مستقبلا. تفضل خويا مجيد. خويا جلال، راح نمد مثال بالناس باش تفهم الميكانيزم. انا لو كان نجيب لك بلاندار هذاك اللي يطحن العصائر، يعني هو عباره عن ميكانيزم. لو كان نحط فيه حبه شينا راح يعطيني حبه عصير تاع البرتقال، لو كان ندير فيه البنان يعطيني عصير البنان. ميكانيزم واحد. لو كان ندير فيه حبه بصل واش يعطيني حبه بصل. كيفي الميكانيزم وحده ما يكفيش، لازم لك الانسان هو اللي تكونه. علاش؟ كاينه قاعده في التنميه الاقتصاديه يقول لك ان الانسان هو هدف التنميه مي هو وسيلتها كذلك. بالتالي لازم هذا الوسيله لازم تكونها. وحنا عندنا بروبليم كبير باش نكونوا بكل صراحه. بروبليم راه في التعليم. حنا البكالوريا هذه اللي الناس اجتماعيا حاسبين باللي اللي يطلع اللي يربح البكالوريا هو اللي عنده منزله اجتماعيه. ولات الناس واش دير؟ تخلص ليتيد وتصرف دراهم كبار غير باش ولدها يربح البكالوريا. مي ولات الناس غير باش تربح الامتحان، ماشي واش انت واش حصلت. علاش انا واش حبيت. الثانويه هذه ولي عندنا 3 ثانويات. عندنا الثانويه المهنيه اللي لما في المتوسط نكتشفوا باللي هذا الفتى عنده ميول تقني، حاب يتعلم حرفه، يروح مباشره للثانويه التقنيه، الثانويه المهنيه، يتعلم حرفه. وتولي عندنا الثانويه الاكاديميه. هذا انسان يحب العلم، يحب المنطق، يحب العلوم الطبيعه والحياه، يحب الفلسفه، يحب الطب، يروح وين؟ للثانويه الاكاديميه. وعندي انسان عنده ميول تاع بيزنس، يحب يتجر، يحب يبيع ويشري، ندير ثانويه مقاولاتيه. هذا في الثانويه المقاولاتيه هذا يتعلم غير كيفاش يبيع ويشري وش هو البيزنس موديل كانفا وكيفاش يقنع الزبائن وكذا. وهذا وراني نوجد في الحرفيين، وراني نوجد في الاكاديميين اللي يخلقوا لي العلم ويخلقوا لي الوظائف الاداريه وما الى ذلك. درك انت راك بنيت تجار متميزين وبنيت رواد اعمال متميزين، من بعد باسم الانتخابات يجيني رئيس بلديه فاشل يحبس لي كلش لانه انتخبوا الاغلبيه. هو ما فاهم في الشركات الناشئه والو. درك انت كي تكون رئيس بلديه قوي، عندك 1541 بلديه في الجزائر، لابد لها من 1541 ماناجير بلدي ليفهم النيو بابليك مانجمنت، شو هو المانجمنت العمومي الحديث. ولازم لك والي كذلك يفهم باللي القانون هو مجرد وسيله ماشي هدف. انا لهذا اقترح انشاء هيئه وطنيه للفتوى الاداريه. لما تجيني مشروع تاع شركه ناشئه ولا مشروع استثماري لا يتناغم مع النص الحرفي للقانون، هيئة الفتوى الإدارية تبث فيه فتقدم فتوى إدارية لذاك الولي تقول له امشي، دحو يعمل اتركه يمر. بصح لو كان نخلوا الأمور هكذا، الوالي يمشي
بالنص الحرفي للقانون والوزير يمشي بالنص الحرفي للقانون، ما تمشي لك حتى شركة. كذلك لا بد لنا أن نطرح السؤال في النظام المصرفي الجزائري خويا جلال، ولازم سؤال جريء: هل معدلات الفائدة على قروض الاستثمار هي نفسها الربا التي يذكره الله عز وجل في القرآن ولا لا؟ الجزائري يقول لك يدير كلش، بصح باش يدي الدراهم ويخدم. نعطيك انا غير في ناسدا في الجزائر هذه ما تلقى ولا دوله تمدها. ناسدا تمد لك مليار سنتيم، تقول لك خدم عام ونص 700 مليون، هذيك تاع لا بونك 5 سنوات وانت ترد فيها بالاقساط، زيرو انتيري، ماغري معدل التضخم راه 10%، 9%، 7%، زيرو انتيري. وتزيد 5 سنوات، تزيد 5 سنوات اخرى ترد فيها 250 مليون تاع ناسدا. عندك 11 عام ونص عاد باه ترد القرض، وما حبيش تخدم. تجي تقول لي لا حرام، لانه الدوله هي اللي راهي تخلص هذيك الضرائب، راهم يحشونا. دروك هنا ما كاش اقتصاد اي بلد يتطور دون نظام مصرفي يحرك معدل دوران النقود. يا خويا احنا عندنا الاكتناز في الجزائر، عندنا ناس عندهم باليطات ما يحطوهمش في البنوك، وكاين ناس عندها ديزيدي وعندها مشاريع ما صابتش لي يمولهم. اذا لم نربط بين الافكار العاطله الباحثه عن اموال مع الفوائد الماليه الباحثه عن افكار، والله العظيم لن تقوم لنا قائمه في العالم الاقتصادي. هذه اهم حاجه. ثم نتكلم على الجانب السياسات العامه. عندك انت مجلس اقتصادي واجتماعي، الميزانيه تاعو السنويه 80 مليار سنتيم، وين راهي تروح؟ ما عندكش، ما الدور تاعهم الحقيقي ما كانش. لابد لنا من مراكز التفكير. قلت لك انا اقترح يعني انه المجلس الوطني الاقتصادي والاجتماعي والبيئي هذا يتبدل، يولي عباره عن مراكز تفكير هي التي ترسم السياسه الاقتصاديه للبلد من على 30 سنه. كمعلومه الناس ما تعرفهاش، الوكاله الجزائريه لترقيه الاستثمار اليوم، وحنا نتكلموا على شركه ناشئه او مقاولاتيه، تقوم بعمل جبار. انت جزائري مقيم في الولايات المتحده الامريكيه، من الهاتف تاعك تقدر تحصل على عقار صناعي كلش مرقمن. تحصل على عقار صناعي او تطلب مشروع راه خاصك فيه عقار صناعي، تدي العقار الصناعي بكل شفافيه، الوالي ما يتدخلش، نحاولهم كامل الصلاحيات، كلش ولا في الوكاله الجزائريه لترقيه الاستثمار. والبنوك في الجزائر تمد لك قرض تمويل 85% من تكلفه المشروع، تبعني في الارقام 85% بمعدل فائده 5.25% فقط. 3% منها شكون تتحملها؟ الخزينه العموميه. يعني تدي قرض بالملايير وتخلص 2.25 فقط من المعدلات. حال هذا القروض المدعمه والفوائد، نسبه الفوائد في الجزائر منخفضه مقارنه بمتوسط الفائده في الدول. النماذج اللي عندنا اليوم نتفق معك في اغلب ما قلت. بالنسبه لنقطه النظره الاسعار الفائده هذه تحتاج انا من الناس اللي فتحوا النقاش في الامر هذا صراحه، ولقيت باللي للاسف الشديد الجدوى منه حتى الان تقريبا قليله جدا، لانه هذه تحتاج عمل جماعي وتوضيح للمفاهيم، وما هي سعر الفائده وما هي الربا والوضع الاقتصادي اللي عايشين فيه اليوم، القيمه الحقيقيه للنقود والقيمه الاسميه للنقود ومعدلات التضخم، ولانه النقود في الحقيقه ليست حامله للقيمه بقدر ما انها فقط وسيله لتبادل السلع والخدمات. باش نكونوا صراحه مع بعضنا، يعني لما يهضر مختص في الاقتصاد ولا شخص قرأ الاقتصاد على الربا، حتى ولو يقدر يهضر فيها بسهوله بما انه اكثر اطلاعا ربما في الجانب التقني المالي اللي هي الصعبه على شخص متخصص مثلا في الشريعه الاسلاميه. يكفي انه يطلع على الشريعه الاسلاميه جيدا، ولا راح يدير تكوين ولا يقرا ويطلع يتثقف ويفهم مليح، يقدر يكون عنده راي فيما يتعلق على الاقل باسعار الفائده خارج الجانب الديني. قال يا جماعه سعر الفائده واش نقصدوا به؟ على الغالب الجزائريين يرتاحوا اكثر للمختص في الجانب الديني، يعني تلقاهم يرتاحوا اكثر للامام، لانه يمد لهم هذيك الطمانينه لما يقول لك كلام هذاك. قال يا سيدي هو فتى، هو اخويا في رقبته، فهمتني، ولكن انت ما كاش في رقبتك، انت ما تدخلش في بلاصته من جهنم.
الامر معقد نوعا ما ويحتاج عامل ثاني وتفكير فيه، لاني نتفق معك ديما نقولها يستحيل انك تبني اقتصاد بدون بنك. النتيجه اللي وصلنا لها كنا حابين نهضروا ثاني على الاستثمار، راح نخلوه الحلقه اخرى، وان شاء الله هذه فقط تكون حلقه اولى، اللي راح نزيدوا يجيو حلقات واحد اخرين اللي ماذا بيا خويا ماجد تكون معايا ثاني على حساب الوقت ليك وليا بطبيعه الحال. لانه خويا مجيد كما نقولوا حنايا المواضيع هذه فيها تشعب كبير، نبداو في الشركات الناشئه نخرجوا لما هو اعمق ولما هو يعني اكثر تاثيرا، واش نقدروا نستنتجوا انه نعم في الجزائر مشينا في مشاريع تاع شركات ناشئه، نعم كاينه اجراءات حكوميه اللي اغلب الدول في العالم يمشوا فيهم، نعم كاينه تحفيزات، نعم كاينه اراده وكاينه جديه، بالرغم من الارقام اللي ربما قدمت، ارقام ربما نعم ارقام ايجابيه، ارقام ربما بالغوا فيها، ارقام وهميه نوعا ما يذكروش الشركه ناشئه اوكي بصح شحال تخدم، وين راهي، واش من مرحله، في المرحله تاع التمويل الذاتي، راهي في المرحله تاع الفينتشر كابيتال، حتى عندنا يا ربي يحسبوا على الاصابع الشركات الناشئه اللي مشاو للمرحله هذه تقريبا. لذلك لازم توضيح للارقام، وهذا مشكل اداري اصلا، لانه العلاقه الوصايه خويا مجيد بين الاداري والاداري تخلق واحد النفاق اداري. استخدمت مصطلح الفتوى الاداريه، ونقول لك كاين نفاق اداري عندنا احنا اليوم اللي تطل للاداره تحتاجه باش تستمر، لانه كاين سياسه الوصايه في الاداره، ولازم نحرروا شويه هذا النوع من النشاطات من هذا نقدروا حتى نسميوه المستنقع الاداري ان صح التعبير، باش يكونوا صراحه مع بعضنا، لانه حتى الداتا ما تكونش في حوزه الناس باش يقدروا يكونوا عندهم دراسه جوده مشروع، جدوى تاع مشروع، لانه ما تقدرش دير خاصه في الجانب الاقتصادي الجزئي، باش نكونوا واضحين الاقتصاد الكلي رانا مرتبطين بالنقد الدولي بالبنك العالمي، ما تقدرش تكتب في صادراتك ولا تكتب في وارداتك ولا هذو امور اخرى، ولكن في الاقتصاد الجزئي يقدر باداريا فقط شخص يحب يبان باللي يخدم، هو ما خدمش يضخم في الارقام، يضخم في المعطيات، خاصه ان مازال ما رحناش للرقمنه. لذلك الاشكال ماهوش فقط نجاح الشركات الناشئه، ماهوش متعلق بالقطاع فقط، راهو متعلق بقطاعات اقتصاديه اخرى، راهو متعلق بالفرد الجزائري في حد ذاته، راهو متعلق بالاستاذ الجامعي، راهو متعلق بالاداري الجزائري، راهو متعلق بهذاك الجان ولا الشخص اللي قدم على مشروع عند شركه ناشئه اساسا، اذا صح بيدير شركه ناشئه مستعد يتحمل المخاطر، داخل بشويه مخاطر بما يمد مؤشرات ايجابيه عليه، ولا حاب يركب موجه فقط اسمها الشركات الناشئه في الجزائر، وربما يتحصل على تمويل وبعد ذلك يخسر، وخاصه انه ما راحش يتحمل المسؤوليه القانونيه، لان مدوا التحفيز هذا انه في المرحله الاولى راح يكون كاين تمويل، في حال تحققوا ارباح ياخذوا يعني الارباح معاهم، اذا خرجوا بخساره ما كاش اشكال. هذه راهي كما نقولوا حنايا مبادره اولى في الحلقه الاولى، يعني ما راحش تكون بهذاك المستوى، خاصه في الجانب ربما تاع الصوت والتنظيم، ولكن الهدف هو المعلومات. صراحه انا اخويا مجيد استفدت بزاف من واش قلت، والناس ثاني بس تفهم حاجه اللي راهي تشوف الفيديو، هذا ماشي بودكاست، لانه كاين اللي كتب لي تعليق لما استضفت نواره نسيم، دكتور نواره نسيم، قال لي يا اخي انت مقدم اطرح السؤال وما تزيدش تهضر. قلت له يا صديقي احنا ماناش في بودكاست، احنا رانا في حوار، في نقاش، لما يجي معايا مجيد باش نتبادلوا النقاش، باش نتبادلوا الحوار، باش نستفاد منه يستفاد مني، ونخرجوا بحوصله في النهايه. نفس الشيء حتى الفكره وجيتنا نتايا وكانت صدفه واو كما نقولوا لما كنا في الجي، الفكره مع دكتور نوار نسيم كانت على اساس انه عنده افكار اقتصاديه، افكار تاع قطاع الصحه ذات جانب اقتصادي، عندها بعد اقتصادي، وراسلني وقال لي انت من اكثر الناس اللي نتبع يعني واش يقوموا به في السوشيال ميديا في الجانب الاقتصادي، اذا ممكن اننا نديروا فيديوهات. نفس الشيء بالنسبه للحلقه هذه ولا للفيديو هذا. في الاخر باش نختموا لاننا تقريبا تجاوزنا الساعه، تفضل خويا مجيد اذا عندك كلمه اخيره، نخلي لك الفرصه انك تقول ما تشاء ككلمه اخيره، ونلتقي بطبيعه الحال في الحلقه الثانيه، لانه مهمه جدا جدا، خاصه جانب التسيير العمومي الحديث، التمويل. عندي فكره ثانيه اللي حاب نبلورها معك ثاني في الفيديو، في فيديو قادم، اللي هي المينيسيبال باندز، اللي هي سندات البلديات مثلا، اني شفتها مؤخرا في الجريده الرسميه، ولكن الاليه ربما اللي نقدروا نزيدوا نتطرقوا لها اكثر. تفضل خويا عبد المجيد، تفضل. شكرا جزيلا اخي جلال. انا باش نكونوا ان شاء الله منهجيين، اليوم رانا تكلمنا على الشركات الناشئه
وكلها. لابد ثانيا نتكلموا إن شاء الله على استراتيجية محو الأمية المالية لدى الناس. تقدرش دير شركة ناشئة وأنت الجزائري مازال يخاف أنه يخرج دراهمه بالكارطة باش يدير دفع إلكتروني. وكذلك تدريب الناس في مجال الذكاء المالي. الناس ما تعرف تصرف دراهمها، راهم جايين رمضان راح تشوف فيه عنده 3 ملايين يصرف 7 ملايين، ما يعرفش يصرف دراهمه على حسابه. بالتالي هذا من بعد ان شاء الله نتكلموا فيهم، بالاضافه الى موضوع جد مهم اتمنى اخويا جلال ان نتكلم فيه، اللي هو اصلاح منظومه الدعم في الجزائر. ما تقدرش تبني اقتصاد وانت عندك منظومه دعم شموليه كامل الناس يستفادوا منها. بالتالي هذا موضوع متميز نقدروا نقدموا فيه اقتراحاتنا، بالاضافه الى نيو بابليك مانجمنت. علاش؟ لانه ما تقدرش تبني اقتصاد وانت تتكل على قطاع مليح، بصح قادر قطاع واحد ماشي مليح يحبس لك كلش. السياسات الاقتصاديه وهذه ونختمها تشبه اوركسترا الموسيقى. عندك واحد الشيف تاع الاوركستر هو اللي راسم السيمفونيه، وعندك واحد شاد الدربوكه، واحد شاد الجيتاره، واحد شاد الفيولون، كل واحد هو الشاد، مي كامل يعزفوا في معزوفه واحده، في سيمفونيه واحده، باش ما يصراش واش النشاز. كذلك في السياسات العامه لابد ان تكون فيها تنسيق كبير جدا، وتعرف واش راح دير اليوم واش راح دير على 20 سنه قادمه. نشكرك كثير خويا جلال. ما زالت الفرص ان شاء الله ونتلاقاو مع بعض ونقدموا اقتراحاتنا للدولة الجزائرية إن شاء الله، وكذلك للشركات اللي حابة تقدم مشاريعها في الميدان. وشكرا جزيلا.